يستذكر العراقيون اليوم الذكرى 54 لوفاة الشاعر العراقي البصري بدر شاكر السياب، والذي يعد واحدا من أهم مؤسسي مدرسة الشعر الحديث. السياب من مواليد قضاء أبي الخصيب في مدينة البصرة، وتنقل بين العمل الصحفي والتدريس، وكان مجيدا للغة الإنجليزية، كما عرف بمواقفه الوطنية المعارضة للاحتلال البريطاني. توفي السياب عن عمر يناهز 37 عاما إثر إصابته بمرض عضال.